عسلامة البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. اليوم ان شاء الله الفيديو تاع اليوم راح يكون تابع لسلسلة تحضيرات العيد ميلاد. اليوم راح ندير تمر محشي، راح نديره بأسهل طريقة. يعني اذا مش متوفر اللوز نديروا عادي التمر بمكونات عادية. شوفوا واش نحتاجو. عندي هنا حبة تمر، كنت نحيت لهم من النواه اللي فيهم. تمسحي التمرة تاعك وتحلها بالموس وتنحي هذيك النواه اللي فيها اي كميه تحبي. وعندي هنا شوفوا انا راح نكيل بالكاس، انتي كيلي باي كيله تحبي. كيله تاع حلوه الترك شاميه هكا، وكيله ونص كاوكاو مقلي، قليته مليح البنات ورحيتو. ما لازمش ترحوه سميد وما لازمش ديروه خشين، هكا نص نص كما راكم تشوفوا فيه. وهنا عندي كيله تاع غاتو بيمو، هذاك بيمو اللي نديرو بيه تشيز كيك ولا ليسونسيال بيمو مرحي كما راكم تشوفوا. وهنا عندي كميه من نسلي كراميل اللي كنا حضرناه مع بعضنا. بسم الله نشوفوا كيف نحضروه. نجيب ريسيبيون البنات نحط فيها كامل المقادير هكا. كيله ونص كاوكاو محمص ومرحي، مش خشين ومش رقيق، وكيله تاع بيمو غاتو بيمو، وهنا كيله تاع حلوه الترك شاميه. ندخلهم في بعضهم هكا مليح. سهله البنات الطريقه، ويعني هذا التمر نديروه في المناسبات، في اي حاجه، حتى في رمضان هكا عادي نديروه يجينا بنين يهبل هكا البنات. وبركه نبدا نلم فيهم بالنسلي كراميل، نلم ونشوف. بسم الله بهذه الطريقه البنات نلمو ونزيدو بشويه ونشوفوا حتى تعود لنا عجينه نقدروا نكوروها كما نحبوا. هنا فقط حبيت نقول لكم اذا مش متوفر عندك نسلي نورمال ديري بالمعجون، اي معجون تحبي. انا هكا مانيش راح نزيد، نلمها مليح. بعد ما لميتها مليح البنات شوفوا دركا نجيب هكا ندير حربوش صغير هكا. نشوف انا والحبه تاع التمر تاعي، نجيب حبه تاع تمر كيما هكا، نقص منه شويه برك ونحشيه هكا بالطريقه هذه البنات. نكملهم كامل. والتزيين لهنا اختياري، اي حاجه عندك زيني بها. تحبي كاوكاو ايفيلي، تحبي روز ايفيلي، تحبي هذه الشوكولا ملونه. انا نكملهم ونزينهم ونشوفوهم من بعد كيفاه في صحن التقديم ان شاء الله. سي بون البنات، كملت زينت كامل التمر تاعي. شوفوا كيفاه زينته كل حبه وكيفاه. هنا كاوكاو ايفيلي، هنا فيرميسيل، هنا ججلانيه ملونه، عندي شوكولا هذه درتها ليسونسيال واش عندك زيني. واذا تحبي ديري ليه جوز ولا كل وحده، ويعني اختياري التزيين. وهنا درتهم في لي كوردون هذوما ودرتهم في الكيسات. هنا البنات كل واحده واش تحب، يعني انا درت لكم اختيارات. تحبي ديريهم في الكيسات وفي لي كوردون، تحبي ديريهم في الكيسات وحدهم، ولا تحبي ديريهم بلا كيسات هكا سامبل خلاص تقدميهم في الصحن. جو يهبلوا البنات قو تاع ذيك لافارس روعه مع التمر. واش راح نقول لكم، جا بنين يهبل. اي وحده مبتدئه او اي وحده عاديه عندها مكونات بسيطه في دارها تقدر تديرها هكا. نقدموا في المناسبات، في العيد ميلاد، في اي حاجه كملاحه اعياد، في رمضان. ان شاء الله تعجبكم الطريقه وتجربوها. نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنسوش ديروا لي جيم واشتراك في القناه. نتلاقوا في الفيديو القادم ان شاء الله.